Get ready. السلام عليكم يا أهل النغمة. جيل بلادي، جيل بلادي، إبداعات فنية وثقافية، اكتشافات علمية وابتكارات شبانية. جيل بلادي كل اثنين من 6 إلى 7 مساء مع عمر زكري. جيل بلادي، l'émission des jeunes. Radio 92.7 FM. مرحبا يا مولانا دائما حميد بارودي bien sûr يرافقنا en fond في بداية كل عدد جديد من حصة جيل. Et avec la complicité de Ali Benabou اليوم على العريضة التقنية والمراقبة الفنية، نقول لكم كي راكم دايرين؟ يعطيكم الخير على خير، الله يعطيكم الخير يا الناس الخير. مرحبا بكم في حصتكم هذه، حصة جيل. أبا مولانا زفتنا اليوم فرقة des jeunes, des artistes عندهم un talent incroyable, ils font dans le cinéma يعني 7e art, le 4e art وكذلك الموسيقى. غادي نتعرفوا عليهم. Voilà, il y aura du rap aussi اليوم تيموشنتوا سقويلة حب يقول. Ah, j'ai passé mon enfance à Ain Temouchent, j'adore cette ville qui est très charmante d'ailleurs. Donc voilà, غادي اسمعوا يتخلطوا لي. نبداو بحسان. حسان، انتم ثلاثة، vous êtes des comédiens, vous êtes كذلك des podcasteurs, vous êtes dans le cinéma en général, dans l'audiovisuel et فيما يتعلق بالمسرح dans le monologue. إذا قدم الفرقة، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. Je me présente، أنا طالبي حسن، ممثل مسرحي سينمائي، ومعايا les collègues تاعي كاين اسلام عبد اللطيف ثاني ممثل، وكاين وليد علاش فكاهي. OK, donc غادي نبداو بكم بلا ما ولا نكملوا التقديم، c'est comme vous voulez. نكملوا التقديم bien sûr parce que رانا عندكم في عين تيموشنت. السلام عليكم، احنا des rappeurs من عين تيموشنت، عبدي يونس الحبيب وثاني راه معايا السويدي احمد صاحبي في الفرقة. حنا نمثلوا groupe Soldat Ouest, on fait du rap conscient et bon ان شاء الله نفوتوا un bon moment مع بعض. ان شاء الله. على parce que الموسيقى وال théâtre et le cinéma يعني فنون متكاملة مع بعض. نعم، مع بعض. Donc نقدموا الكلمة لوليد. وليد، voilà. اسلام، وليد، اسلام وحسن. تفضل وليد. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. وليد علاش من ولاية عين تيموشنت. Je suis stand-upper, ça veut dire ندير le stand-up. ندير le stand-up، حسن يدير one man show، صاحبي اسلام يدير le cinéma. Le stand-up, il casse les règles du théâtre classique. Ça veut dire on peut parler avec le public, on peut faire des blagues sur le public. وفيه le rythme يكون les blagues يكونوا chargées اكثر من les autres styles كيما le monologue ولا one man show. Alors justement كي قلت لي on casse الاخر، غير نعطيك le quatrième mur. Le quatrième mur. Oui. Voilà, parce que هنا راك تحكي على l'effet de distanciation، هذاك ينقلع وهذاك ينقلع. اسمح لي، l'humoriste يولي كيما نقولوا le pote تاع le public، ça veut dire يحكي صوالح le public شافهم déjà. وهذا كان بيرتولد بريشت هو الاول اللي دار l'effet de distanciation, ça fait des années, des années. و stand-up جا من بعد، غادي نتعمقوا في الحديث ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. وقبل بيرتولد بريشت، نيكولا غوغول، 19e siècle, la fameuse pièce théâtrale اللي عيطوا لها Supervisor, voilà. وين مع التاليه كاع، مع التاليه il a cassé كما قلت le quatrième mur، ويقول لهم: de qui riez-vous؟ C'est de vous-même que vous riez. Donc il s'adresse directement au public. Interaction. Et j'ai un stand-up après le كما قلت monologue et cetera. اسلام، تفضل اسلام سليماني. مهاجم المنتخب الوطني. لا صحيح. بارك الله فيك. الله يخليك سلام. Bon، معك اسلام عبد اللطيف، ممثل سينمائي صراحة. دخلت هذا ال domaine du cinéma parce que c'est un autre monde وين الانسان كاين بزاف ناس كما يقول لك تقدر تشوف ت réaliser حاجه من الواقع تاعك انت. Après ما دخلت سينما كنت في المسرح، درت des pièces. كانت اول intervention في الثانويه مع بعض الطلبه المسرحيه. حتى الان، ماشي حتى. بعدها العام ولا من توقفت من المسرح، دخلت عالم السينما، بديت court métrage. عبارة عن Rapidement, justement, Hassan, يعني depuis combien de temps، من وين راكم مجتمعين هكا في هذا الاطار الثقافي والفني بالذات؟ Bon, parce que vous êtes des jeunes, je rappelle. بغيت ن préciser un point، احنا ماشي فرقه مسرحيه، احنا كنقولوا جمعتنا اعمال مع بعض. فنانين مش مسرح، même déjà l'annonce في فيسبوك داير les artistes de ماشي غريبه ولا. هذه هي، جمعتنا اعمال مع بعض، mais كل واحد كنقول خمسون، واحد عنده كنقول ال carrière تاعه. داروا des collaborations، خدمنا ensemble، نخدموا واحد يخدم، هذه اللي توصل يتلاقوا يضحكوا. هذه اللي بغيت نوصلها يعني فقط. Merci beaucoup parce que عطيتوني بارتاج باش نذكر grâce à qui vous êtes là, c'est grâce à Fatima, votre manager. On lui passe un grand dédicace déjà, parce que ça fait un grand plaisir. Ça fait un grand plaisir, malgré que le plaisir est partagé. نشكرها شكر جزيلا. في فيسبوك bien sûr وتواصل جيو. شكون؟ التحيه لناتالي ال manager تاعها اللي chaque fois هكا تبوسينا تجيب لنا. Voilà, c'est grâce à Nathalie Ben Sultan, اسم تاع فيسبوك que les amis. Voilà. Voilà, انا شوف غادي فقط قبل ما نروح للفرقه تاع الراب واحد من des amis، rapidement ثلاثه، وين بديتو؟ شحال من عام؟ كيف حتى جيتو للفن، السينما والمسرح؟ حسن. Bon، انا روحي انا في commencé 2011 في المسرح، في pièce théâtrale. Après expérience دخلت ال one man show. Après دخلت في السينما، l'audiovisuel. Bon، les courts métrages et tout, les pièces théâtrales, YouTube. En ce moment, on est en plein tournage d'un court métrage. شنو اللبس نتاعها؟ كيفاه؟ Exclusivité. Bien sûr, oui، على السيمانة الأولى ونطلبوا اسمه الوردة البيضاء. Le titre اللي Le symbole de la fleur blanche, la fleur blanche a un symbole, le rouge c'est l'amour, la blanche c'est l'amitié. Et le jaune c'est la passion. Absolument. إن شاء الله prochainement سينمائي، long métrage، production فوريستو. إن شاء الله. راهم وان شاء الله ثاني كاين projet، نقولوا هاد حاجه جديده عليا كعارض ازياء، mais مازلنا في négociations et tout. هيا ان شاء الله يكون فيها خير. ان شاء الله يا ربي، parce que يعني artiste يختص فقط في عمل واحد ولا une seule filière. c'est que انتم راكم راني نشوف بلي عندكم متعددي. Absolument. Alors, اسلام، كذلك نفس السؤال، وين بديت، كيف جيت الفن؟ صافي 2010 الفن صح يكون صعيب أن يكون يكون خاصة في الكوميديا ويدخلوا كيف فراسي باش تكون بلاصة في ديك البلاصة، ولو غادي يشرح غادي يجي واحد الوقت ما غادي يكون في ديك البلاصة. كنت الحمد لله كبرت. كي كبرت زعما ندير مسرح، مسرحية ممكن أنه تحتاج تحرير لا مساعدة لا هذا الشيء أسباب تعليم يشوفوا اسم الفرقة تاعنا هذا خاص كما كنت ملي كنت Après, ça fait une année, كنت بدأت دخلت السينما، درت plusieurs courts-métrages. Après, j'ai eu une chance. إن شاء الله ثاني راه كاين فيلم هكا الحرب عاد préparation. صح، هذوك نحكوا عليه parce que هنا les projets كما تفهمنا. Bon, donc les projets ان شاء الله نعاود نحكوا عليهم. نفس السؤال فقط، من بعد غادي ندير لكم مفاجاه بين الموسيقى والفن السابع والفن. ان شاء الله، ان شاء الله. كذلك. انا bon، انا بديت le stand-up en 2016 في l'université، داروا oui بديت في 2016، le 18 افريل 2016. J'ai remarqué bien باللي عندك شغل des capacités تاع l'ancien. Le département d'anglais تاعنا في l'université دار un spectacle. Do you speak English? Yes, I speak English. Welcome to Bouzidia. Welcome to LA. Yeah, الجزائري كون نقول له هذا اللي عمري يقول لك hello, my name is وليد, I am from Algeria, nice to meet you. Okay, nice to meet you too. Thanks. Le département d'anglais داروا un spectacle هكا، صاحبي قال لي est-ce que تبغي، قلت له d'accord. درت un petit passage sur l'éducation. Avant ما كانت عندي aucune formation, aucune idée، كنت غير نتفرج بزاف les spectacles. Ça commence هكا. Ça commence هكا، درت عجبني هذاك le sentiment هذاك sur scène مع ال public direct، ça veut dire l'atmosphère هذيك، ça veut dire تعجبهم ثم تعرف، ما تعجبهم ثم تعرف، ما كاينش feeling direct, yes. Ça veut dire ما كاينش تاع copier عاود تلعبها une fois شابه شابه، ماشي شابه ماشي شابه. هذه هي. Après جيت هنا لوهران، درت un casting pour le وهران Comedy Club، جيت accepté، لعبت في وهران Comedy Club. Comedy Club يعني ici. في وهران مع Non, ici في بلاطو. درت معاهم، درنا les 3 mois تاع l'été، خدمنا. Après عاود وليت la fac، عاود وليت شافوني في وهران Comedy Club، وليت نطلع في ال théâtre مع الحلقه الاولى، وال théâtre هو الحاجه الشابه كاع في Oui, ومن بعد aussi مع صحابي انا les vidéos، بصح انا Des podcasts. Non, des vidéos, des courts métrages. Des courts. انا خدمنا ça pour moi يقعد le stand-up، انا هو le style اللي نحبه بزاف. Stand-up. Et aussi les droits de الفنان, bien sûr. C'est une jolie transition بين السينما وال théâtre في Belgique. Alors, تقدموا؟ نحن rap، احنا nous sommes des rappeurs. Bon، نحكي على personnellement، بديت en 2012، بديت en 2012، بديت الراب، mais صاحبي اللي معايا بدا en 2005 avec son grand frère. نهدو له تحية، سويدي فيصل، صافي عنده expérience هذايا. Mais bon، حنا اللي كان le but تاعنا ملي اجتمعنا انا وصاحبي، c'est que شغل، parce que حنا عندنا الراب في الجزائر بالذات، عندنا مشوهين النظرة تاع الراب، parce que ما كانش في الديار، ما يسمعوش، ماشي télévisé، ماشي منا كذا، ماشي trop médiatisé. اما حنا بغينا شغل نبدلو شوية هاد l'idée، نمدو un rap شغل conscient، rap conscient اللي فيه des buts، فيه des sujets، فيه des buts، فيه سبحان الله، و chaque sujet زعما chaque morceau عنده sujet و but زعما تسمع منه. Voilà، alors كلمة bien sûr، parce que مازال ما هضرتش. Sondage, Soldat Ouest. Bon، déjà كيما قلنا l'idée تاعنا كيما نقولوا تحدي، تسمى ماشي الراب ماشي كيما عندنا في الجزائر، في المجتمع تاعنا عندنا الراب كيما نقولوا محروق، تسمى mauvaise réputation. Voilà، كيما هكا، تسمى اللي يسمع قال كيما نقولوا باش تاع الشعب. يعني وبغينا نمدو idée بلي كان الراب توصل به message، ماشي غير الكلاش. تسمى تمد des conseils وتعبر على par exemple histoire صارت لك ولا كيما هكا، تسمى بها كيما نقولوا دينا groupe تاعنا avec nouvelle idée pour nouvelle génération rap game. وهاد l'idée، la nouvelle génération، ذكرني بالتربيه، والتربية شكون؟ الامة مدرسه، اذا المدرسه، bon، ولكن الام هي تحت اقدام الامهات، ورايحين نبداو بها Soldat Soldat Ouest، Oh Mama. Oh Chanson Mama. Oh Mama. Live depuis Témouchent. En exclusivité. L'exclusivité في لا نعم. Bon، dédicace كاع الامهات اللي راهم يسمعوا فينا، هذا ال message spécial ليهم، والله يسمح لنا من الوالدين. ظلمتك نتمنى تسامحيني. سامحيني. كيفاش تروحي وتخليني؟ كيف؟ الدنيا بلا بيك صامتة، كنت تخطيني نهبل، على بالي درت شحال من فالطة، parce que الدنيا عطتني بالظهر، رباتني كبرتني راجل في عيني هبلتني، وصاتني علمتني باللي كلشي بالمكتوب، ومكتوبي اللي جا قابل به. كل عطرة وفيها خير، اقولك راجل صح وهذا كلامهم. كلامهم. وباقي بزاف هضرة تنقال oui. تنقال oui. بلا بك محال نقدر نعيش. Non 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 non. جنة تحت رأيك، ربي اللي قالها هو اللي قالها. ظلمتك نتمنى تسامحيني. سامحيني. كيفاش تروحي وتخليني؟ الدنيا بلا بيك صامتة، كنت تخطيني نهبل، على بالي درت شحال من فالطة، parce que الدنيا عطتني بالظهر. ظلمتك نتمنى تسامحيني، كيفاش تروحي وتخليني؟ خليني. الدنيا بلا بيك صامتة، كنت تخطيني نهبل، على بالي درت شحال من فالطة، parce que الدنيا عطتني بالظهر. Oh mama. Mi amor. Oh mama. Mon amour. Oh mama. Oh mama. Oh mama. Oh mama. Oh mami. Mi amor. Oh mami. Mon amour. Oh mami. Oh mami. Oh mami. Oh mami. Je t'aime. Yeah. Je t'aime ma mère. Oh, oh mami. Mami. Yeah. كيه خايف من ستيلو ولا ستيلو خايف من الورقة؟ Des mots بزاف خلطين في راسي، تلفت حتى من نبدا. Sujet صعيب بزاف، ما لازمش تكون في حتى غلطة. لأمي ما أعظم حاجة فيكم، إن شاء الله نوفي حقها. يا ميمتي انتي يا فرحي ودمعتي، في الظلمة انتي شمس، في الظلمة انتي شمعتي، انتي symbole تاعي في هاد الحياة، انتي la seule اللي قد نتمشى معاها انايا بنيتي. سامحيني. سامحيني. كيفاش تروحي وتخليني؟ الدنيا بلا بيك صامتة، كنت تخطيني نهبل، على بالي درت شحال من فالطة، parce que الدنيا عطتني بالظهر. ظلمتك نتمنى تسامحيني. سامحيني. كيفاش تروحي؟ كيفاش تروحي وتخليني؟ الدنيا بلا بيك صامتة، كنت تخطيني نهبل، على بالي درت شحال من فالطة، parce que الدنيا عطتني بالظهر. Oh mama. Mi amor. Oh mama. Mon amour. Oh mama. Mi amor. Oh mama. Mon amour. Oh mama. Mi amor. Oh mama. Mon amour. Oh mama. Oh mama. Yeah. Oh mami. Oh, c'est pour toi, ma mère. Ah, je t'aime. Oh mami. Oh, mami. وهذه هديتي ليك ياك ولدك هذا ما يسعى. الحب اللي في قلبي ليك ما تقد تديه لك حتى اللفعة. ما تقدي شحال من دمعة باش نقول لك سمحي لي. 9 شهور تاع تقل و20 عام مازالك ترفديني وحدي. dans ma chambre خمم فيك رافد ستيلو وقاعد نكتب عليك la chanson راها cadeau ليك. Surtout petite preuve اللي ولدك يموت عليك. سامحيني شد روحي وخليني خليني الدنيا بلا بيك صامتة خليني نهبل اللي درت شحال من فالطة. الدنيا تعطي بالطاقة نتمنى تسامحيني سامحيني. كيفاش تروحي وتخليني كيفاش تروحي وتخليني. الدنيا بلا بيك صامتة خليني نهبل اللي درت شحال من فالطة. مامي yeah, c'est un petit message pour ma mère. Yeah, je t'aime. Je t'aime. اسمح لنا في الوالدين. يعطيكم الصحة. Soldat Ouest من عين تيموشنت. نذكر vraiment أغنية جميلة جميلة، ونذكر كذلك تفاصيل avec détail vous avez chanté live ماشي هذه مسجلة. ماشي playback. ماشي playback exactement. Donc un instru مع les deux paroles تاعكم les deux voix. يعطيكم الصحة. ونرحب bien sûr بشاب هواري عباس اللي بينا bien sûr. Donc جانا على عجالة. الله يسلمك. الله يحفظك. السلام عليكم، ربي يخليكم، مرحبا بكم، مرحبا بناس تيموشنت. سي عمر ربي يخليك على هذه الدعوة، نشكركم وتعرف بارك الله اللي جاي برا direct عندك خويا. Voilà. عزيز عليا. الله يحفظك هواري. Donc فقط غير نذكر المستمعين يعني إذاعة وهران كاع les fans تاع هواري عباس بلي هواري عباس عنده des concerts un peu partout في تيزي وزو، في بجاية، يغني بالشاوية، يغني بالزواوية، يغني بالوهرانية، يغني دروك. Vous savez, Dalila Yousfi, salut justement, parce que كتفكرتني حاجة، قالت لي يعني هذا السيد من كان مخزون وتعقل هواري صافي 2005 ملي كنت في نغمة بلادي وغنيت كاع الاغاني تاعك، وقلت لك كيفاه الصوت كيما هذا معروف impossible parce que انا classé sincèrement جماعة في le top تاع خالد مامي. Voilà الاغنية اللي جبنا بها هواري C'est ça la vie. C'est ça la vie. C'est ça la vie. عنده قصة. Classé premier. Premier donc من ماما Classé premier. من la maman الى la vie. الام هي الدنيا. Écoute tout de suite, غادي نلعبوا ديال يوسفي. C'est ça la vie. كل واحد عنده قصة، العشق jamais ينسى. C'est ça la vie. C'est la vie. أنا قلبي هي مدواه، يا ريت اللي عرفتينا. C'est comme ça la vie. كل واحد عنده قصة، العشق jamais ينسى. C'est ça la vie. C'est la vie. أنا قلبي فيا مدواه، انت اللي حرمتي يمانا c'est comme ça la vie. تاعك انا ما يهمنيش، نحبك يا اللي راكي معايا، اذا بغى ربي معاك نعيش، لك شلي يديك عليا. تاعك انا ما يهمنيش، نحبك يا اللي راكي معايا، يا ربي معاك نعيش، لك شلي يديك عليا. C'est ça la vie، كل واحد عنده قصة، العشق jamais ينتسى. C'est ça la vie، c'est la vie. أنا قلبك هي دواء، انت اللي عرفتي يمان. C'est comme ça la vie. C'est ça la vie، كل واحد عنده قصة، العشق jamais يتنسى. C'est ça la vie، c'est la vie. أنا قلبي يا مدواه، انت اللي عرفتي دواه. C'est comme ça la vie. تاعك انا ما يهمنيش، نحسبك ملي راكي معايا، نبغى ربي حاك نعيش، كشميك عليا. C'est ça la vie، كل واحد عنده قصة، العشق jamais يتنسى. C'est ça la vie، c'est la vie. أنا قلبي يا مدواه، إذا انت اللي تعرفي دواه. C'est comme ça la vie. C'est la vie، أنا قلبي يا مدواه، انت اللي عرفتي دواه. C'est comme ça la vie. وكاسر قلبي قلبي عندك يخليه ونقسم بالله jamais نخطيك. C'est ça la vie، كل واحد عنده قصة، العشق jamais يتنسى. C'est ça la vie، c'est la vie. أنا قلبي يا مدواه، غير انت اللي تعرفي دواه. C'est comme ça la vie. معاك نعيش كشريك ليك عليا. C'est ça la vie، كل واحد عنده قصة، العشق jamais يتنسى. C'est ça la vie، c'est la vie. أنا قلبي يا مدواه، غير انت اللي تعرفي دواه. C'est comme ça la vie. Oui, c'est comme ça la vie. C'est très sûr, Wali Abbas. Voilà, vraiment, لي شرف لي استضفت اليوم بأغنية يعني bien sûr شابة بزاف، ونقولوا bye bye لعلي بن عبو. Bien sûr c'est le moment de la relève، ونرحبوا بعبد اله امير، grand mélomane, complice à Flashback. Bien sûr, c'est un excellent numéro avec la réverb تاع le feedback تاع l'émission samedi incroyable. عبد الاله، salut عبد الاله امير اللي التحق بنا الان. نذكر سلامتنا bien sûr d'abord لكل مستمعي اذاعة وهران والاذاعه الجزائرية بصفة عامة. اليوم لي الشرف ان استضيف de jeunes artistes vraiment يعطيهم الصحة، très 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 éclectique كما يقولوا en français، يعني عندهم طبوع، عده طبوع فنية في المسرح، في السينما، في الغناء، في هذه وتموشنت ولاده كذلك. Tout simplement نذكروا بمسعود تاعنا بالمو bien évidemment، حضرت له الانس à l'époque، ça fait très très longtemps، سقويله نعيط لهم. Donc voilà، سلامتنا اليوم نسمعوا. C'est l'école absolument عبد الاله. Donc سلامتنا اللي راهم يسمعوا فينا كاع سكان عين تيموشنت، خاصة la famille بوعز عبيد bien sûr et ma tante ملوكة زكري، نطلب لها شفاء ان شاء الله العاجل. Voilà, très très belle ville عين تيموشنت، c'est aussi mon enfance. كذلك le groupe de rap Soldat Ouest اللي راهم حاضرين معنا، كنت سمعت لهم اللي كان تبع الفقرة الأولى من حصة جيل بلادي اليوم، أغنية شابة بزاف غنيت على الميمة هواري عباس، هما ثاني هداونا أغنية على ماما وماما. Voilà، فقط غير نعطي كلمة لكل واحد فيكم rapidement الله يخليكم، parce que الوقت يداهمنا، في أغنية هواري عباس. حسن، ومن بعد on va faire le tour، نبداو دائما باليمنى. Oui, alors le C'est la vie تاع هواري عباس. اي والله زعما قلتها له قبيلة، قلت له الله يبارك la voix، الله يبارك les paroles، ما شاء الله، غنى نقي، زعما نقولوا بلاصتها تكون كما نقولوا في ال top. Absolument. الله يبارك، يبارك الصوت ذهبي ما شاء الله، نتمنى له التوفيق ان شاء الله ويكون les meilleurs chanteurs يكون العالميين. Parce que محتاجين لهذا النوع، الطابع هذا après absolument. Surtout راي كيما تاع راي حي وشباب، ça fait grand plaisir كي يشوفوا des chanteurs كيما هو. Absolument. دوك من بعد voilà. نتمنوا لك النجاح ان شاء الله في la carrière تاعك، bonne continuation et bon courage، vraiment عندك une très belle voix. Voilà, exactement. Alors, Soldat Ouest. Bon, la chanson déjà فكرتني بحسني بنصرو سما des paroles قايين. Bon, des paroles قايين ما شاء الله. Qualité تاع la voix, c'est super. ونتمنى لك توصل لواحد المرحله تكون ما خير كما هكا وتكون شابه ان شاء الله. حتى الكلمات. انا à mon avis كاع اللي قالوه غادي نعاود نقوله. Morceau top tube صح. شوف, j'aimerais bien هذه تاع comme il a dit lui. Comme il a dit lui صح, j'aimerais bien تكليبي parce que touche دروك كلشي راه audiovisuel, surtout في les réseaux sociaux, YouTube, Facebook et tout. J'aimerais bien دير له كليب شباب هكا زعما حاجه sujet شباب على ال morceau La ville, وين يجيب لك الدنيا. Les victoires وين تزيد تكمل يكون un début تاع la carrière. Bonne continuation ولا ربي ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يعطيكم الصحه. Donc هو عباس يعني يعطينا هنا ندخلوا في الفقره تاع المشاريع puisqu'il a le micro, donc il est dictateur. هو اللي غادي يكون هو عباس المشاريع يعني وين التماني الثمانيات الثماني ماشي les années 80 الثماني ال projet تاعك وين باغي توصل؟ ان شاء الله انا هذا الصوت راه غايضني ما نكذبش عليك ماذا بيا كاع يسمعوه وحتى انا نمد لهم حوايج شابين وكلام نقي ويسمعوا صوت nature. Alors نجم نقول لك a cappella؟ ما كاينش مشكل. حاجه بشاويه ولا قبيليه؟ هي راني 7 الصباح براسي ما كي راكم دايرين؟ زايده معايا هذه ما كاينش مشكل. يعطيك الصحه. زايده معايا ما كاينش مشكل. يلا. Fort. انا كما نقولوا انا باغي ندير انا زعما preuve à l'appui. Oui. Alors هو لي الشاوي. كيما تبغي شاوي. كيما تبغي الشاوي. شاوي parce que فيه الاهات كما سمعنا في الاغنيه هذه. الشاوي عنده استخبار كويس هذيك عرفتيها بغى يغني بلاصتك. يلا وري. العين كرمخ وردي لي الاخبار اي وتمنيك تلمي ما تكون حدايا يا ضري دخلاني. يعطيك الصحة ورا عباس. تمنيت لو كان les deux rappeurs يشاركوه في On peut pas, on peut pas, parce que Voilà, exactement. تخرج كوميدي. تخرج voilà. هذا هو le principe تاع جبريل justement هو ملاقاة تاع كاع الفنانين وبالك يخرجوا بمشاريع سبحان الله collaboration مع بعضكم بعض. Donnez les coordonnées تاعكم. Voilà هذه الجزائر الولاده اللي تلاقى. C'est vrai. مع رجال نيوز. اللي ما يتلاقوش. Donc voilà غادي نمد الكلمه les rappeurs. واش رايكم نكون نديروا une chanson؟ دروك هكا a cappella؟ لا ماشي دروك المستقبل. لا في المستقبل. Voilà, ça fait un grand plaisir déjà. والله le plaisir est partagé, ça fait un grand plaisir بالنسبه لي انا personnellement بالنسبه لصاحبي parce que رانا عاد في début de carrière et tout. زعما j'aimerais bien نتلاقى مع كيما هاد la voix كيما هادي كيما قال لك انا رانا غايضتني هاد la voix. انا شنو نقول اللي سمعتها دروك وخلعني parce que déjà دروك في ال a cappella شاوي زعما ما قعدش قارع فيه عاد يطلع بهذيك la gamme ولا عاد يلعب mélodie pareille زعما ça fait déjà un grand plaisir. على بالك الاغنيه المقبله يسموها غادني صوتي. غادني صوتي ايدي شابه. شباب oui غادني صوتي chanson شابه بالاهاليل تاع. نحكي على صغري وش صرا فيها. غادي نحكي حياتي سمعوا لي. Voilà, ان شاء الله déjà. سي عمر كاين حاجه غير اسمح لي برك. تفضل. Déjà نفضلك حاجه كي تكون كبره معاك ما عليك والو كون ما تحط روحك a cappella برا في الغابه زعما ما عندكش problème. تمد عندك parce que راهي زايدة معاك هذه. وهذا هو الفنان في الغابة عاد كما قال عبد الاله امير، علاش؟ L'inspiration. L'inspiration, question d'inspiration. و déjà قلتها هو لي راني جاي عيان هذه منا، ولكن زايدة معايا، زايدة معايا هذه ثاني بالك deuxième titre تاع اغنية زايدة معايا، فكرة شابه بزاف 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 عجبتني. Donc نولوا للسينما، ال théâtre، مشاريع نتاعكم حسام. Oui, bon, مشاريع قلت لك en ce moment on est presque fini un court métrage tournage غادي يدخل في المونتاج، وثاني j'ai passé plusieurs castings، راني معروف في ال casting هنا في وهران partout. Ils m'ont convoqué pour un film long métrage avec la production Foresto, un long métrage. Et aussi درت convoqué pour le casting تاع فيلم احمد باي، داروه هنا في ال festival du film arabe. ونلقى في les réponses. قلت لك ثاني غادي ندخل كما نقولوا تجربه جديدة في عالم عرض الازياء. Très bien, mannequinat, mannequinat. واش رايك لو كنا نمدوا نصيحة bien sûr كاع الشباب اللي راهم يسمعوا فينا؟ انا ils m'ont proposé، مازلنا en négociation، ما عنديش idée على هذا الشيء هكا. Écoutez Soldat Ouest، النصيحة depuis عين تيموشنت live، s'il vous plaît، s'il vous plaît. نصيحة الخوت في هاد الدنيا صلي واشرب، عندك رجل مع روحك ماشي سكت وعقلك تسقسي المجرة الخدمة jamais زيد في الرجلة تفكر من بزاف حوتك شاف الجرة حدك سرك باغيها تستقبلك، ما تنساش ربي ياك الصعوبة راهي تنحتاج من هضرة الناس، حتى اللي فخدك من خدك من عادي في القهوة خدايك من صحاب التبراس. كاين اللي عايش بلاش فرحان ويقول الحمد لله، كاين اللي خدعته الدنيا عنده ويقول علاه، تلقى اللي عايش في الظلمة يقول نخرج وقتاش، واحد اخر دايما retard عنده. 1% دوره كبيرة، همي يضحك همي يبكي وهمي يزحزح الجبال، همي يقي وهمي يعيي وهمي يجيب لك المال. كي تتمشى ديري في بالك ما عندكش خيال، تمشى وحرص تغلط صحاب النية راهم قلال، كي تشوفهم عقلك يدير erreur، الحمد لله يا ربي كاين aussi le contraire. ما تنحشلكش plusieurs fois حل عينيك، قليل يا صحاب هاد الدنيا اروح لودنيك، مانيش imposer فيك عيش حياتك كيما تبغي، ما تنساش باللي ربي راه وصاك بولديك. نولو toujours للصحبة راهي تديك للكيان، وحدك سلطان زوجي ونسك والثالث شيطان، قولي مع من راك تتمشى نقول لك انت يا شكون، كتير الصحاب يقعد للصحاب قالوها الناس زمان، لك تثبت une meuf بحال une nouvelle page، déjà le vrai amour s'existe après le mariage. خطيك منهم صقهم واعر حصانك خرجك على الدين، ربي قال لها في حياته ان كيدهن عظيم. شيرات نسيك في شيره وشيرات نسيك فيهم كاع، عرف كي تخاير بنات الفاميليا راهم مقلال، مين تاني ما يكونش خلاط وبدال، كونك راجل fidèle كونك ناويها للحلال. ناس بكري قال لك عيش تشوف عيش تشوف تشوف، عايش ومشي عايش ماشي كيما مشي عايش عايش. Imaginez لو كان هنا عندنا bouton on off، خير من اللي كي نقونطو في التروطوار طايش، عقولنا من كثرة التخمام راهم يدو des maladies. ما تدش في قلبك حبس خير ما تجهل، غير évitez évitez عليك كل شي، دراهم من ساول الكرسي parce que ليه ما تنفعك اي حاجة، غير نفسي نفسي. اخر نصيحة نقولها لك هي كالعادة، ما تتلهاش بالدنيا وتنسى السجادة، الصلاة هي كل شيء، هي عماد الدين. Déjà حنا جزائريين عرب ومسلمين. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. Soldat Ouest depuis عين تيموشنت، نصيحة سمعوا نصيحة bien sûr، et on a un petit peu interverti الاخر le classement، كنا غادي نكملوا بها النصيحة l'émission، ولكن غادي نكملوا ب l'inspiration. L'inspiration c'est voilà الهيه l'inspiration exactement. Donc voilà نرجعوا rapidement الجماعة تاع الفن السابع والفن الرابع، rapidement rapidement s'il vous plaît، يعني احسن المشاريع المستقبلية mais. مستقبلية تاع هذه تاع غدوه، تاع غدوه، مستقبلية تاع غدوه. لا، تاع البارح. C'est bon. Bon، احنا ان شاء الله نوصلوا للدار اليوم. انا باغي ندير un spectacle في théâtre، un spectacle complet تاعي، stand-up، mon style. هذه هي، باغي ندير. راني باغي ندير حاجة ان شاء الله، عندي تما ان شاء الله un spectacle complet de stand-up. Les sujets، c'est des sujets de société avec familial. هذه يجوني مشاريع، اذا جاوني مشاريع مستقبلية واخرين عاد نرجع عندكم. ان شاء الله مرحبا بكم على البلاطو تاعكم. الله يخليك، يعطيك الصحة. هاي c'est émission جديدة نديروها، الهدف تاعها هو إطلاع المشاهدين، إبراز كفاءات، إنجازات كل ما وجدت في عالم السينما والعالمية. بحيث يتم استقبال مختصين في مجال السينما عبر الطرق التلفزيوني، وذلك الحديث عن أهم وأحدث الأفلام الجزائرية والمسلسلات المحلية والعالمية. ويتم أيضا دعوة فنان لإعطاء ما هو حصري وإعطاء بعض الأسرار وتقنية السينما، حيث يتمكن هذا البرنامج تثقيف المشاهد في مجال السينما، تنبيه المشاهد في مختلف التقنيات وأسرار السينما الجزائرية بصفة خاصة وعالمية بصفة عامة. انت تدخل البرنامج هذيك ان شاء الله؟ عندكم شغل ولا حوايج؟ عندكم شغل، برنامج حوايج، كلشي راه. وين تيكون ان شاء الله disponible المشاهدين؟ انا نسمع في la production، قناة تدير لنا l'émission parce que c'est émission جديدة شغالة. كاين مشكل تاع la production اللي يخدم تاع سنة خالد فاطمة، سنة فاطمة تسمع في les فاطمة. Passage comme ça، je salue فدوى عبيد بن اللي تكون في مصر الكبير، وقالت لي نبغي بزاف بنية اسمها تاع وعي سلسلة على ولي نفس الموضوع، يعني بصح انت عندك يعني طريقة أخرى، طريقة أخرى داخل نفس الموضوع ولكن ترتيب. ان شاء الله كيما عجبتهم تزيد تعجبهم، بعد نسمعكم في اليوتيوب ان شاء الله، ونوجد هذا الكليب ان شاء الله تعجب المجتمع. كاين سياسة، كاين هذه، يحكي لنا عشان. سي عمر، دروك راني في مجال واحد اخر. نكذب عليك؟ حرام عليك صاحبي، تعرف الفنان في الجزائر ما الصوت تاعك باش نخدم، باش نعاود نسجل وندير كليب، باش كيفاش نسجل، كيفاش ندير. انا الفنان الجزائري هذه ماشي حاجة غادي ندرجها، حاجة بسيطه. Absolument. يعني في قريب 2017 تروح نستقبلوا 2018، est-ce que نجمو نقولوا بلي 2018 هو العام؟ ان شاء الله، ان شاء الله راني محمود. Voilà. Détermination. يعني عندك اغاني بزاف بزاف. واش رايك يعني في ال projet اللي في التويت اليوم بينك وبين سلطة؟ شنو كاين حاجة، كاين projet كاين، نعطيهم des plans تاع chansons اللي غادي نخدموها هما يدبروا. بلاطو نقعدو communique bien. قلت لك déjà. artiste نتلاقوا artiste كيما هذا في بلاطو حاجة مليحة plus لينا حنا. Alors, ce que je vous souhaite, hein, sincèrement, Abbas, Soldat Ouest, déjà Abbas S, Ouest. Et aussi, le cinéma ou le théâtre, voilà, au théâtre, bien sûr, donc كلمة. فقط je salue mon ami depuis Paris aussi, Kemal, qui fait dans le jazz, salsa, rami, funk. راه يحمر الوجوه تاع الجزائريين وغانا. Ça fait plaisir. Voilà, ça fait un grand plaisir. Bientôt, إن شاء الله, غادي يكون عندها un grand concert à Paris. هذه وحدة. الزوجة عندها un grand concert en Europe. واش قال لي؟ Déjà في l'antenne، هذه ماشي حاجة سر كما يقولوا. قال لي les artistes اللي تأمن بهم عمر بعثهم لفرنسا prise en charge totale. Donc voilà، ها ولا مشروع واحد اخر. وكذلك ان شاء الله كريمة نايت depuis la Suède. Donc غادي تكون هنايا، كان الالبوم تاعها اول في la Suède اوروبا، تشرف الوجوه كذلك تاع الجزائريين. Voilà، كريمة نايت يعطيك الصحة، ان شاء الله تكون هنا في بلاطو جيل بلادي. ان شاء الله، ان شاء الله. بالك معاكم ما تحسيش يخرجوا مشاريع واحد اخرين. كلمة حسن rapidement قبل ما نسمعوا لاخر اغنية ل Soldat Ouest. تفضل. Bon، نشكرك اخي عمر هذه الاستضافة، ان شاء الله ربي يوفقنا في les projets اللي جايين، parce que كما قلت لك ذاك العالم العربي غادي بالك في باري ماشي في l'Algérie، ثم كما نقولوا نطلبوا من ربي التوفيق والتسهيل ان شاء الله. ان شاء الله. سلام. شكرا اخي عمر، وشكرا كامل الفرقة، بارك الله فيكم على هذا العرض. بدون شكر، بدون شكر، هذا واجبي. بارك الله فيكم. ان شاء الله ربي يوفقنا ويوفق الشباب في الاعمال تاعهم. يعطيك الصحة. Donc bientôt ان شاء الله تيو. ان شاء الله، ان شاء الله. ميرسي على l'invitation تاعكم، merci le public اللي كان يسمع فينا toute l'émission. احنا نقول لكم بلي رانا نخدموا على جالكم les fans تاعنا، دعمونا ورانا toujours هنا معكم، ربي يحفظكم. Voilà، absolument. لا لا، كنت تحكي مع parce que انا حبست. عاود. لا، c'est bon، ça y est، كلمة. كلمه، voilà، كلمة المختصر المفيد كما يقولوا. نعم. ما كاينش كلمة المختصر. دابا donc voilà، Soldat Ouest ولي عباس سعيد، فهمنا خلاص. Attention، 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 تقعدوا 10 سنين باش ديروا هاد les projets. عن قريب. Voilà، عن قريب ان شاء الله، parce que علاش شحال من les groupes تاع وهران. Bon، اسمح لي، حتى même في الشاشره في ال théâtre كان عندهم dernièrement، la dernière fois كان عندهم un court métrage، ben invitاونا، خدمنا معاهم. Ben راك فاهمني، زعما malgré ماشي ال domaine تاعنا، راك فاهم، بصح يكون un coup de pouce. Même هما ثاني شحال من خاطر يعطونا des idées على les paroles، قال كذا، علاه ما ديرش هذيك l'idée، صافي كاين collaboration. يعطيك الصحة. La collaboration justement، même sur scène théâtrale. على بالك باللي تقدروا. نرحب بنصيرة مسري، جات الآن يتخلف ديال يوسفي. Bien sûr، même sur scène théâtralement تقدروا ديروا الغناء مع المسرح avec des paroles، parce que ولا لا حسن، les paroles déjà c'est مسرحية. Voilà. Alors, merci beaucoup يعطيكم الصحة. Bon vent، bon vent، sincèrement. ليكم شباب، هذو هما الشباب اللي حنا نبغوهم في الجزائر ويا الى absolument. Donc خلوكم مع اخر اغنية ل Soldat Ouest من عين تيموشن. J'ai oublié le titre. Inspiration. Alors soyez inspirés bien évidemment، يعطيك الصحة، et aussi n'oubliez pas de garder toujours le rythme. النغمة، السلام. دير لي مخلي الباقي على مناك، من الدنيا طمع باش تدير دروس، parce que هذا غير باب، كلشي مبني على الاخر، كي انا كنت غادي نصدقو شدك وكنت اللي كنت عبرة، دارت ليام وراهم يسني. نعرفك bien، je sais، ما عندكش عدوك، عدوك هو انت، ماشي صاحبك ولا خوك. ما عندكش خوك mais عندك اصحاب وحدك، كاين اللي عايشين à la bien وكاين اللي عايشين كي الكلاب، عايشين في عذاب دمعتهم، parce que الدنيا ما عطاتهمش، oui ما عطاتهمش، ماشي la faute نتاعهم، وهذا مكتوبهم، قابلين بيه، جايين كي الكلاب. Des fois تحس بيهم باللي غادي يكلاطو mais bref ما يبينوش. حمدين ربي في السرة والضرة والضحكة وما يبغوش كي يشوفوك. Chaque seconde, chaque minute, toute, chaque jour, chaque année, la même faute, la même faute, la même faute. غير الدور في بلاصتو قارع الموت. ما بان والو عايش في ال passé نسي mon présent كنعمل الحساب. غير كاسي في راسي ونحوس تفاصيل اللي مفيش تاع العذاب. بقيت عليها وين وخدت حاجة ما بتحلو فيها العينين. ما كانش أكسجين كاين غير السم. عايش في الناس يقول لي غير هم. 7 مساء و28 دقيقة بإذاعة الجزائر.